انت متابعتني، شايفه اللي طالعين وياي انا شو مسوي بيهم؟ تتصورين انه اني اذا لعبت وياك جولة هسه، تتصورين بشنو احكمك؟ شو يخطر ببالك احكمك؟ احتمال هم مثل اوليتا تلبسني حجاب. اذا احد سالك ليش لابسه حجاب، قولي لهم حكمني عمر القرغلي ولبسني حجاب. تمام، متفقين. يلا يلا ابدي. انا هذا النوع من السباقات اللي تهمني، وهذا النوع من الجولات اللي يهمني. الانسانة من تكون جميلة الى هذا الحد المفرط مثل حضرتك انت، جميلة جدا، حتى نرتقي بالمهره وتكون مهره لازم انا افوز. يلا. شلون؟ والله انت فد شي. يا ريت ان شاء كل اللي يصعدون جولات يسوون احكام مثلك. ظل 10 ثواني. بس انت تستحق ان واحد ينفذ لك، لان انسان محترم وراقي واحكامك هم راقية مثلك، فانفذ لك. الله يسلمك. بس خلي شكرا. اجيب حجاب واجيب. الله شوي. تمام. نزليها بعد اسبوعين، نزليها اسبوعين. انت okay؟ كلش okay، وعاشت ايدك، وانا متاكد هنا الجمال انضرب فيه 4. انت خمر عيونك والباقي كله سهل، مو مطلعه عيونك وضامه الباقي. انت شعرك طالع من الربطه ليش؟ المغزى من هاي شنو؟ فهميني. لو ترضين الله وتلبسيها زين، لو تنزعيها انت وترضيني. الربطه ربطه، لو تلبسيها صحيح، لو تفكيها وتذبين الحجاب. الباب اذا شفاف ما يظل اعتبار، الباب اذا ما يغطي ما يتسمى باب. ما نحن نلبسها. مثلا انسان طيب وقلت لك الغاية من احكامك حلوة وما تحب تنتقصه من المقابل، بالعكس تضيف له شيء ايجابي، فراح البسها زين. الله يحفظك. شيء زين. هذا اني شوية ظني ضميهن ذني. جوهرة. ولا عمر. كل الحب وكل التصفيق اختي الغالية. الله ربي يسلمك. يحفظك ويسلمك ويخليك. شرفت بالجولة وياك، وكانت يمكن من أحلى الجولات اللي أنا أصعدها بالتيك توك.